Ça continue l'apria. هذا جبت هذا فليو دابا نتوما واش غتشوفوا هادشي كلشي غادي يسال فيه مساج ويقول لي عطينا طون نعطيكم شويه دونك جبت النعناع كارم عطوه ملك جبت تومه اللي انا جي ديكلاريتو دونك الناس راح ينصحكم كاينين الناس اللي جابوا التومه حيدوها لهم في الايروبور كاينين الناس اللي جابوا التومه وما قالوهاش وفاش حسيت لهم خلصوا دي زامون وتحطوا في ليست نوار اي حاجه جبتوها ديكلاريو خليهم هما يقلبوكم او يقلبوكم او ولا قلبوكم ولقاو عندكم شي حاجه اللي ما عجبهمش غيحيدوها ما غتخلصوش وما غداروش في ليست نوار دونك هذه التومه الحمراء صاحبتي قالت لي راه مزيانه وعاوتاني نصحت واحده اخرى قالت لي هي مزيانه ناكلوها وداكشي دونك انا كيعجبني هذا وماما قالت لي بابا ما يكوتو وي جي با فيو بالك كتجبدي لي الصداع كل انا كيعجبني هذا الاتاي وماما قالت لي هذا ماما ما كتشربش اتاي ما عمرها ما شربته ولكن جو بونس قالها لابا دونك درت لها خاطرها شويه ودرت خاطري انا هذا سي لامي موا كي ما دوني سا هذا ما كيعجبنيش ناكل بهم مي سي 2 4 5 6 ما كيعجبنيش ناكل بهم مي جبتهم حيت قاش قال لي بلورانج بنوا سا ils sont faits avec de l'orange, l'arbre de l'orange. Donc ça il augmente pas le goût de la soupe, mais ça donne un goût. On va les essayer. T'es prêt? On les fait. Ah merci ma belle. شنو هذا؟ هذه رزة القاضي قالوا لي ما نسخناش في المقله نديرها في الكسكاس. ماما لحقات عليا المرجان البارح مشيت للمرجان وبغات تشري الدراري شي حاجه واي حاجه حطات على ايدها سي فريمون شير بارابور ايسي اي لا جو لي بروبوزي سا ولقات مرخص 19 يمكن درهم قالت لي لا ما ديريش لا قلت لها هادشي اللي غيبغيو ريغارد سي مامي كي تا اشتي سا c'est pour moi. Non, pour toi et pour... Ok, dis merci à mamie. Comment vous trouvez votre cadeau? Comment tu le trouves? Bien. Est-ce que tu l'aimes? Est-ce que tu l'aimes? Tu sais ça? Tu mets les choses à l'intérieur, tu places ça et tu... On va essayer. Oui, on va l'essayer. Mais tu sais, tu l'ouvres, tu l'essayes une seule fois, après vous devez aller dormir. Il est minuit. Yalla, va de l'autre côté. Va demander à papa de doter. Papa. Tiens mon amour, je t'ai pas oublié. Papa, il faut ça, papa. Maman, oui. Sacre. La bonne. C'est boîte à glace. C'est bien. Tu l'ouvres juste d'un côté, tu le remplis. هادشي je sais بأنه كاين هنايا مي كيف ما قلت لكم انا عندي ديك كنبغي نخسر فلوسي شويه في بلادي ما نشريش كلشي هنايا هذا ما ولاش هذا بغرير ولكن شوف كيف دي فورما مي مزيان ما عرفتش البغرير واش كيتكونجلا ولا لا بيقولوا لي واش كيتكونجلا ولا لا هذه فقط هكا هذا غير شويه الزيتون حنا كيتباع دونك شفت جبت شويه غير نحطو في الزيت وجبت هاد لي بواط متحطوش عليها هاد لي بواط كيديرو فيهم لي برودوي ديال لونتروتيان اللي انا عندي ديجا هادو شريتهم من واحد في نوتر كومباني que je suis en train de former son équipe donc j'ai pensé à eux qui déroulent les produits ça donc j'ai amené ça et ça coûtait donc après $3.50 j'étais vraiment très touchée le fait que je pense à eux là-bas mais j'ai amené c'est pour entretien d'offre Ça marche pas. عندي شي امانات ديال صحاباتي دونك هذا سا سا غير
de vous montrer ça. هذه أمانة à remettre aux gens. أمانة. Et papa. مولاي هاد الأمانة خاصها تصيفط ميساج تقول لي الله يسمح لك أشيماء. Moi ça marche. هذه الأمانة aussi. دونك عندي هادشي اللي في هالطابلة كلشي أمانة. أمانة هي سخرة. إيه تيبل هذا regarde qu'est-ce que je t'ai acheté. هادي شنو هو كيفاش يصلي الوضوء التيمم والصلاة. Tu sais ça c'est quoi? Lorsqu'on veut faire la prière, qui t'habille, lorsqu'on veut faire la prière. Regarde Benoît. Tu vois. Les étapes pour faire la prière. حقاش ولدي دابا دار 5 سنين دونك خاصو يبدا شويه يتعلم. وبنوا ما عارفش شنو جبت ليه حتى هو. Je t'ai amené toi aussi quelque chose. Tiens Benoît. هذا j'apprends le wudu. Ça c'est en français pour Benoît. C'est pour toi Benoît. Tiens. Est-ce que tu peux? Oui Benoît. Est-ce que tu peux juste lire ça? Je vais voir si ça. Tu vois, la phrase arabe, c'est juste après. Tiens, viens, je vais te montrer. Viens. Bismillah Rahmani Rahim. C'est quoi? بهدلتيها مسكينة. Bismillahi. ها؟ Bismillahi Rahmani Rahim. هماني Rahim. قربتي شوية من بعيد. بروش. واو. بسم الله. Pourquoi t'as des الرحمن. بسم الله الرحمن الرحيم. Regarde comment ça sort de ma bouche. بسم الله الرحمن الرحيم. Répète. Ah, essaie s'il te plaît. En français? Attends. C'est au nom d'Allah, le tout. Vas-y. Tu connais pas ça en français? Ah, il est mon inné. Mais bon, ça c'est pour toi. Si c'est Bismillahirrahmanirrahim avant de manger, avant de faire n'importe quoi, on doit le dire. C'est comme tu bénis la chose que tu vas faire. هذا سميتو صابون البلدي. دونك صابون البلدي ما بقاش الناس كيشريو داك الصابون البلدي ديال العبار حقاش كيذوب دغيا. دونك حنا فاش كنمشيو كنجيبو هاد النوع الصابون البلدي وكيتباع عند العطاره هنايا. كيتباع كلشي كيتباع. كاين هذا عند العطاره وهذا شي ان بو بلوس دو غام كيتباع في المرجان. حيت صاحبتي وصاتني عليه. دونك انا جبت الصابون البلدي ديال الخزامه وهذا المهم اللي بغى يجيب هذا الصابون البلدي يجيب على الحمام. هذا امن. Ah, c'est peu. Ok. Et une cliente à moi, elle m'a écrit la cannelle, muscade, gingembre, carcamone, paprika, cumin. Et j'ai amené tout ça pour elle. Donc, on va mettre cette feuille pour lui montrer chaque. Ok. Donc, et ça, c'est crème pour. Crème à la rose. Maman! Qu'est-ce que tu veux? Ok. On va se calmer, s'il vous plaît. Donc, je pense que c'est ça. C'est juste ça. Pourquoi t'as l'air déçu? T'es fatigué? Va te coucher. وشريت هاد الكتوبه كندير لهم لا كوليكسيون ديال هذا الطبق من لبنان ان بور ما سور وهذا الارز. كتعرفوا ديك اللي كدير رشيده المهاوش. انا كنعرف لي يوتيوبرز ماروكان كيصاوبوا دي روبا فريمون فورميدابل. مي انا من لا نونسيان جينيراسيون كيعجبني الكتاب كيعجبني نقرا نعاود. دونك جو كوليكسيون هاد لي روسيت. فاش مشيت لقيت دي شوز خرجوا كاينين كتوبا ils sont rendus maintenant 38 بلوس 36 38 لا يمكن 40 بان لي كيكون با 40. كنجيبهم معايا كل عام فما كنزل كنلقى شي حاجه وكنجيبها. دابا هاد الميجي هاد الخرجه اللي هاد الصفراء اللي درت محسوبه عليا. نخرج نقول ليه غنمشي الشهر الجاي المغرب. دونك لي زونفون
tiens, regarde celui-là. C'est pour faire faire la prière au dos. Regarde ça. Oui. Regarde maman. C'est certain. Donc هادشي اللي كاين. دابا انا علاش حليت هادشي حيت عرفت كاينين دي شوز خصني نخشيو في الثلاجه. غنعس الدراري ومن بعد غنجمع هادشي وغنخشي داكشي في الثلاجه. داكشي اللي غيتكونجلا داكشي اللي خصني نطيبو في الدار غنطيبو وداكشي اللي الناس خاصهم يجيو ياخذوه غيجيو ياخذوه. هادشي اللي كاين. حاسب انني نسيت شي حاجه. ما عرفتش شنو نسيت. مي انا جو سوي فيها وهادشي اللي جبت. مولفه نجيب كلور مولفه نجيب داكشي ماشي باسكو باقي عندي يرحمك الله. قولي الحمد لله. اوكي تيا قول الحمد لله. اوكي غادي الحمد لله. خليكم على خير وميرسي بوكو على التشجيع ديالكم. ميرسي بوكو على الناس اللي كيخليو لي كومونتير الناس اللي كيشوفوا كيلاكيو فوايي سوا فاش كتشوفوا لي فيديو يا بلوزيغ فورما ماشي اوبسيون سواء كان نديرو لايك عجبنا ولا نديرو اللي ما عجبناش ولا كنخليو ان ميساج. دونك هادو ثلاثه تخلي ان ميساج ديري عجبك ديري ما عجبك. وكاينه واحد الفئه كيشوفوا الفيديو وما كيديروش لي زابريسياسيون ديالو كيعجبهم داكشي وما كينساو يديرو جيم مينيموم كدير جيم ولا تخلي كومونتير اللي عندك مقيس لان هادو سو سون دي زالغوريثم بحال قلتي سو سون صفات لي يوتيوب والسيستم ديال اليوتيوب اللي برين اون كونسيديراسيون باش كيبوسيو لي فيديو ديال الناس. باش كيشوفوا شي فيديو الناس كومونتير والناس داروا لايك هكا دونك يقولوا اوكي هاد السيده عندها كونتوني انتريسون اوكي مره اون فا لا بروبوزي سبونتاني شي دوطر بيرسون باش نجيبوا لها بلوس دابوني. وانتم عارفين لاندستري ديال اليوتيوب سي دافوار بلوس دابوني سي وي كنديروا هاد القضيه باش باسكو اون ان بوزوان دو نو اكسبريمي. tu peux m'aider à le ramasser merci. دونك كنديروا هاد لاشين كيكون عندنا ان كونتوني بغينا نبارطاجيوه مع الناس ولكن توجور دون لوبتيك دافوار بلوزيور ابوني اللي كيتبعونا بلوزيور الناس اللي كيهتموا بالكونتوني اللي كنديرو. Il n'y a aucune obligation تقدروا غير تشوفوا تمشيو تشوفوا لي وتبارطاجيو ديروا اللي بغيتو. انا المهم انني فاش كنلقى شي حاجه اللي دخلت لي مخي دخلت لي قلبي كنبغي نبارطاجيها معكم. هذا اللي هذه جهدي عليكم و فرحانه ولا مشوقه ان يكونوا عندي بزاف لي زابوني كاين محاولة كل لي زابوني اللي عندي دابا كو جاريف ا كومونيكي معاهم ونقول دابا كون كان عندي 1000 ابوني كيفاش غنصيفطوا لي ميساج كيفاش غندير واخا الناس صحاباتي كيقولوا لي ديك الساعه خدمي باش غيولي عندك 1000 و1000 داكشي خدمي شي وحده تقرا لي غير لي ميساج ولكن سي با انا بيرسونيلمون ندير سا با انني ما بغيتش بزاف بغيت ولكن هاد لا كاليتي اللي دابا عندي ديال لي زابوني ديالي كنقدر نسيطروا نجاوبوا على لي ميساج ديالهم. ميرسي بوكو الحمد لله وخليتكم على خير. ولو كونساي اللي كنقول لكم foncez, faites ce que ça vous tente de faire, faites ce que ça va vous créer un plaisir. Allez chercher le plaisir, قلبوا على راحتكم فين كاينه قلبوا على شي حاجه اللي كتعرفوا لي دار كانت ديبريسي وداكشي. انا مشيت غير بعد ساعه المغرب راه فوشت على راسي وشميت الريحه شفت الناس شفت عائلتي صحاباتي دونك سون سولاجمون. كاينين الناس اللي عندهم لي مويان انا ماشي عندي لي مويان ولكن جو طرافاي فور لكن الناس انا فاش كيكون عندي ان بروجي غنخدم بالنهار بالليل باش نوفر شويه الفلوس باش ندير داكشي. خليكم على خير امان بالله ولا اله الا الله محمد رسول الله. سلام.